بيكم. اشيل من ملابسك هاي حلو. حاطه الملك فاشل يا الله، حاطه الملك فاشل. لك والله شلون؟ زين اقول لك هاي البدلة زينة لو مو زينة، راح اشوفك اياها. شوفها زينة لو مو زينة. شوفوا عليك الله يا ابداع امك يمه. هاكم يلا. يمه شبيك ابلع. ولا 660 شده. هلا والله حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا حبايب اليوم مقطع، اليوم مقطع خرافي. دخلت لهم بلبسة ال bot للناس العشوائيين، وبعدين حولت على الفرعون وانصدموا كالعادة، يعني اكيد ينصدمون فرعون وماكس وكذا. يا حبايب قبل لا اعرفكم وين المقطع لا تنسون تخلون like، اهم شيء ال like، خلينا نوصل هذا المقطع 100,000 like. طبعا حبايب اكيد خلينا نشوف من فاز ويانا بال Royal Pass من الشعبية. ألف مبروك عليك ال Royal Pass. وحبايب طبعا اللي يحب يتواصل ويانا أو ينضم لل clan أو يربح Royal Pass ومن الأمور هاي، يعني كل شيء موجود بال Discord. أريدكم كلكم تنضمون لل Discord، راح تلقوه بالوصف والتعليقات، ولا تنسون تشتركون بالقناة. مريم انت كذا من هيك من الله؟ ايه من الله، من الله. عاد صارخ وياكم؟ ايه صارخي. يلا انتم اول شيء بعدين انا صارخ. اي لا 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 لا. السلام عليكم. عليكم السلام، حياك الله. سلام حبيبي، مرحبا. ملابسكم حلوة، هاي منيلكم. دزلي اريد. هسه ان شاء الله اخذ لك شوية وصلنا. ايش قد يعني اصلا؟ بالخدمة. راح ارجع عليهم لبسة الفرعوناني لهم. والله كيف، والله كيف. السلام عليكم. غني غني. هاي بدلة ال season، حلوة بدلة ال season. هاي يا season، هاي ال season لو ذاك. هذا شاب ولا بنت؟ ها؟ ولد ولا بنت؟ انا بنية. اطردها اطردها. لا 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 فكرة، لا فكرة، لا. طوع الملابس، طوع الملابس. وش اسمه، شو تتذكر اسمه؟ لا تطردني فدوة، لا تطردني فدوة، لا تطردني دمار فدوة. وجه البزونة لا تطردني، وجه الأرنب لا تطردني، حبة لا تطردني. هاي منين لك الملابس حلوة، بس اريد اعرف من جايبها، ما رايدة شي. ترى تنبو بالشرجي. اشتري لي من هين. ما عندي 358 شدة، بس شلون ادزلك اياهن؟ دزلي يعني ايش قد سعرهن؟ 358 حباب. عندي 10 شدات ثاني يكفن؟ ادزن والله هسه لو اعرف ادزلك اياهن. ما اريد شدات، انا اريد هاي الملابس حلوات. زين انت من لك عندك ملابس؟ انت عندك ملابس؟ شوفني سكناتك. ما عندي سكنات والله. لا شوفني انا حباب، يعني ما عندك بس ذني، بس اريد اشوفن حباب. هاي كلهم حلوة. زين وجه البزونه ما جبته؟ الارنب اعطاني اياها وقتي بس مو دائم. يا زين خليني اشوفك سكناتك. شوف انا عندي هاي، عندي هاي، عندي هاي، عندي بس ذني اني، عندي هاي اشتريتها من الفضيات. حلوات؟ ايه حلوات والله، ليش مو حلوات؟ زين تريد انطيك بدلة المومياء؟ تعرف بدلة المومياء؟ ايه اعرفها، احبها كلش هاي، بس انطيك اياها؟ صدق والله؟ شلون؟ ايه يقول ما عندي سكنات، جبت سعر ال skin مالتك تشتري البوبجي مالتي كليتي. يلا يلا هاك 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 البدلة. يا انا احبها كلش هالبدلة، حيل حلوة. انا يما احبها. ايوه انا عندي 350 وتركض وراي تقول تعال دز لي اياهن، انت عندك هاي. يلا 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 bye bye bye. الله وياك. هذا من جماعة ايترو، من جماعة ايترو. هلا روح. السلام عليكم عباس. ليش؟ عباس لا تطردني، عباس لا تطردني، عباس عباس لا تطردني عباس، عندي شغلة وياك. قل لي شلونك؟ نعم. هاي البدلة مال يا season لابسها حلوة، ايش قد قديم باللعبة انت لعد؟ انا ب season ثاني حبيبي. انت تحب الشدات؟ ايه واي. شوفني سكناتك. عندي. خل اشوفين، ما عندي مثل اني. الله هذا يا season، يا سيزونات. اشوفك سكناتي؟ يلا يلا. شوف هاي سكناتي، شوف هذا عندي، هذا القميص، شوف شوف هاي القمصان عندي، هذا القميص وهذا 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 ذني حلوات؟ عندي بدلة واحدة بس، هاي البدلة شوف هاي. الله عليك يا مريم. شنو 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 شنو؟ مريم شنو هاي البدلة حلوة عود؟ هاي اللبس مالتي نادرة؟ راحت هيبة الفرعون قسما بالله. IOCWNFN. لبستي حلوة؟ ابو اسم المخربط لبستي حلوة؟ عباس انا عندي 1 6 5 5 7 4 8 شدات عندي. من معروف تنطيني طيارة؟ هاك طيارة. يلا يلا زعلت اني، bye bye. شلون طردتني بالبداية؟ bye bye. ما حاسبة يا الله حاسبة. وذا حاسبة عمو. عمو؟ ولا حاسبة. يا عمو يعني طردوني. اي والله عمو، اعذريني. لا عمو لا طردني فدوة. زين بس سؤال قبل لا اطلع، سؤال بس انا اشوفكم هاي اللبسة واطلع. والله عمو كل ما تطردني حبة. شوف هاي اللبسة حلوة؟ الله. لك والله، لك هاي عندها قناة على اليوتيوب. سلم لي عليها، ما عندي قناة، كذاب مالك علاقة بي. وحق كلام الله عندك قناة على اليوتيوب. لا تكذب، عيب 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 عيب، لا تكذب، ما عندي قناة. ايش عيط بي؟ وغير اخوي. عمو زين راح اعطيك هدية قبل لا اطلع عمو. بعد قلبي. عمو هاك عمو، انطيك هدية قبل لا اطلع عمو. هاك عمو، تدلل. ممنون والله، ممنون، شكرا والله. بعد خاب اخلاقه خجلتني والله العظيم. حلو والله العظيم، يستاهل عليه الاخلاق الحلوة بالقران. حلو موجودين؟ عمو كلوة، عمو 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 راح ادز لك بعد هدية، خوش دجاجة راح ادز. ايش من نسلم والله. شوف شداتك عمو. ها شنو؟ ها عمو وصلين؟ ها عمو كلوة بشر. شلون اشكرك؟ عمو لا تتدلل عمو، اخلاقك حلوة عمو على راسي. ايد ربي يوفقك. ها؟ لا عمو انت باخلاقك الطيبة تجبر الواحد يحترمك والله العظيم. والله شكرا، والله ايد ربي يوفقك عمو الله يخليك ان شاء الله عمو. عمو زين اخوك عزام ايش حله؟ شو تقول؟ انت بكيفك عمو. كريمة وبراحتك. عمو الله يخليك افتح ال season. يلا. اقول لك عزام ما عندي حاليا اشحن لك royal pass، هاك بعدين اشحن لك. زين هسه شوفن ايش قد. والله كفو، والله كفو، 660 شده. والله تستاهلون، والله تستاهلون. والله فديتك يا عمرين. فدوى عمرك، تستاهلون حبايب، فدوى عمركم. يلا ما رخصتكم شباب، يلا bye bye. مغرور بري بابا بري بري برا بم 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 بري بابا بري بري برا بم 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 تن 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 تن. تجي 1 في 1 ادعسك دعس ورب الكعبة. بري بابا بري بري برا بم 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 بري بابا بري بري. ما طلع. السلام عليكم، وين نروح ابو كرش؟ دب. ماكو سكرية. اي والله ماكو سكرية والله. كلش خالة. قول خالة. انت ولد؟ أنا بنية عمري 13 سنة. يما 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 يما. وأنت ايش قد عمرك؟ أنا 13. شرفنا أخويا شرفنا. أقول لك هاي سكناتك حلوة، من جبتهن؟ هاي من جبت بنتكم كرش؟ بوه الجنطة بوه الجنطة. اسمي مريم، شوفني ملابسك ودفتك طلب، أشوفن حلوات. لا دزيت والله دزيت. الله هاي مال سارة، شلون مليان season، هاي مليان season. أشوفك سكناتي؟ خل أشوفك سكناتي. عندي هذا التيشيرت وعندي هذا الغميص وهذا الغميص، هذا التيشيرت وهذا التيشيرت، حلوات؟ لا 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 هاي ملابس عاديات خي ولا. زين وهاي عندي بدلة كلش حلوة، أشوفك إياها؟ جيبها عبس ولا. يلا رايحة، زعلت أني، زعلت، bye bye. شنو البزونة هاي؟ ليش بزونة؟ ليش بزونة تقلي؟ ليش تقلي بزونة؟ على اسم بزونة يخبو. بوع سكنوتك، شنو مطور الأنفور ثلجية كامل؟ ايش بيها الأنفور؟ خبل حلوة والله. أقول لك كامل شوفنا سكناتك. أشوف سكناتي؟ إيه. شنو هسه شو تريد يعني أشوف سكنات شنو؟ لا بس أريد أشوف. زين أنت أقول لك تعرف بالسكنات؟ لا ما أعرف. زين أقول لك هاي البدلة زينة لو مو زينة، راح أشوفك إياها. شوفها زينة لو مو زينة. شوفوا على شغلة يا ابداع امك يما. وين كان نايم؟ وين كان نايم هذا؟ انت وين كنت نايم؟ ليش ما تحكي؟ ابلع. انا اخذ صورة. هسه هذا خوش skin كامل لو مو خوش skin؟ كل skin كلش حلو. شكرا شكرا. بس سيارة سيارة. هاك سيارة بس سيارة. ما عندي زين اقول لك كامل كامل. ها شحنوا لي؟ حليت؟ اي والله انا ولد حلو مرتب، ما تشحنيني انت بشرفك. انت شاحن ال season مو كامل؟ لا ما شاحن. زين اقول لك كامل اردف لك هديه كامل، اردف لك هديه عادي؟ انتظرني شوية كامل. ها حياتي قولي. عادي ادف لك هديه كامل، ادف لك هديه لو لا كامل؟ دزي الهدية شنو؟ هسه راح ادف لك، بس اوقف هاي امي جاية تصيح لي. جيت ماما جيت، هسه ادف لك هديه عمو كامل هسه. هاي راح اطقك ب 660 شرف. هذا فضحنا. والله هاي لما تطلع عندها قناة باليوتيوب اسمها ريتا. اي والله اذا عندها قناة على اليوتيوب. 5 3 7 0 0. 7 8. وياك. راح ادز لك 10 دجاجات انت وابلع. شكرا عليك. كفو. هاكم يلا. يمه. شبيك ابلع. ولا 660 شدة. بالخدمة. وحق الله. وصلت؟ يعني وصلن ابلع؟ كامل انا انت راح ادز لك هدية كامل. تريد؟ شنو عين؟ كامل ادز لك هدية هسه لو لا؟ ابلع ما قلت لي كم شدة وصلت لك. 660 شدة. بالعافية، انت ما شحنت ال season ولا مرة؟ من هو؟ ايش يقول؟ شو انت ما تريد شدات، ما تريد. شنو حياتي؟ شدات؟ اي ما تريد، مو؟ لا ما شو اسوي؟ مريم. اي والله احسن لك، شو تسوي به؟ وسخ دنيا الله وكيلك كامل. والله. ها ابلع، ما شاحن ولا season؟ ولا season. يلا ابلع، اشحن ال season. والله ما ادري ايش احكي، والله ما ادري ايش احكي. اقول لك مريم. كامل راح ادز لك 160 شدة اني، بس ابلع ما قلت لي كم شدة وصلت لك؟ 160 شدة. اقدر اقول لك كامل كم شدة وصلت لك؟ من هو؟ انت. ها كامل كم شدة؟ بشر كامل. ها كامل؟ 600 شدة دزتيلي. اي ها هي. الف عافية، افتح بيها ال season. مشكور. مريم. ها على ان شاء الله تدزي لي طلب. دخيل الكعبة. تتدلل بالخدمة. والله والديك. الله يخليك. ايه انت bye، انت مو مريم اللي كنت تطلعين اخوتها رعود؟ مو مريم معود، ريد ثاني. مريم منو؟ والله مش متابعك انا، وايد متابعيني. على راسي يا ورده والنعم منك. bye، اريد العب وياك room يعني. اي ان شاء الله على الجايات، انا راح اضيفك بس السماحة اليوم ما اقدر العب والله. bye شباب، لازم اروح وربي. bye.